ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.